اسمي فايزة وعندي 65 سنة. عمري ما تخيلت إن حياتي توصل للطريق ده. أنا ست بسيطة، طول عمري بشتغل في الخضار على فرشتي الصغيرة، ومن وأنا صغيرة وإيدي في الشغل ما بتفرقش الأرض. جوزي الله يرحمه مات من سنين طويلة وسابلي 3 من الولد. ربيتهم على قد ما أقدر وتحملت مسؤوليتهم وحدي. كنت بصحى الفجر أجهزهم للمدرسة، أعدي على الفرشة وأقعد أبيع طول النهار. بالليل أرجع أطبخ وأنظف، وده كان روتين حياتي لسنين وسنين. لكني ما كنتش بزعل لأن عيالي كانوا هم كل حياتي. كبروا بقى وشقوا طريقهم، الكبير بقى سواق، والتاني اتعلم صنعة المحارة واشتغل فيها، والتالت ربنا كرمه ودخل في تجارة السنترالات مع صاحبه. كل واحد فيهم بقى ليه شغله وبيته ومسؤوليته. ولما كبروا وجابوا سيرة الجواز قلت لهم أنا مش محتاجة منكم حاجة، بس افرحوا ببعض وساعدوا بعض. وفعلا كل واحد فيهم اتجوز على قد إمكانياته واستقرت حياتهم. وهنا أنا بقيت لوحدي، أنا اللي طول عمري مشغولة طول النهار، فجأة بقيت لاقية نفسي قصدة. نعم، هما بيسألوا عليا بالتليفون وبيجوا يزوروني من وقت للتاني، لكن كل واحد فيهم شغله وبيته ومسؤوليته. وطبعا مش هلومهم، دي حياتهم. لكن الوحدة كانت بتاكل في قلبي، خصوصا مع تقدم السن. كنت أفتكر شبابي اللي راح وأشوف ستات في سني وأصغر مني بكتير بيتجوزوا ويعيشوا حياتهم من جديد، وأقول لنفسي طب أنا ليه ما أبقاش زيهم؟ لسه فيا حياة ولا إيه؟ خصوصا إني بصحتهم الحمد لله، ولسه فيا نشاط وشكلي أصغر من سني بكتير. الحكاية بدأت تتملك مني، وبقيت أحلم بحد يشاركني الحياة. لكن ما كنتش أعرف إن الحلم ده هيتحول لكابوس هيفضل مطاردني طول عمري. مع الوقت ربنا عوضني بشوية دفء في البيت، لكن ما كنتش أعرف إن الدفء ده هيبقى نار تأكلني. تابعوني في الجزء الجاي عشان تعرفوا حصل إيه بالضبط. في يوم من الأيام ابني الكبير عاشور حصلت بينه وبين مراته مشاكل كبيرة جداً، وخلالها قرر يسيب البيت ويسيب مراته، ولسه مأجر الشقة وخلص، وراح على طول جايب بنته الصغيرة معاه وقال لي إنه عايز يقعد عندي أنا في البيت. تخيلوا فرحتي، أنا اللي كنت قاعدة لوحدي ومحتاجة حد يحيي البيت من جديد. رجعت الحياة لبيتي من جديد، وصوت البنت الصغيرة في الأوضة ملأ المكان. مع عاشور بدأ أصحابه يزورونا في البيت، وواحد من أصحابه المقربين جداً كان اسمه إبراهيم. ده كان صاحبه من أيام ما كانوا شغالين سوا، وحرفياً كان سايب روحه عند عاشور. إبراهيم ده شاب جميل وشكله حلو ولسه ما اتجوزش، ودلوقتي بقى يجي البيت على طول يقعد مع عاشور مع البنت وأنا كمان. يجي على الفرشة يقعد معايا يتكلم، يروح يجيب حاجة من بره، يساعد في حاجة. بصراحة كنت حاسة إن البيت مليان وناسه، وإن في حد بيهتم بيا. في وسط كل ده وأنا قاعدة مع إبراهيم وبنحكي، كنت بحس إن الدنيا اتفتحت وشوية. كان دايماً بيضحك ويهزر، وأنا برضو كنت أهزر معاه وأسأله إبراهيم، أنت لسه ما اتجوزتش ليه يا ولدي؟ ما تشوف لك عروسة. كان يرد بضحكة ويقول الدنيا مش ماشية كده يا استفايزة، أنا مش لاقي نصيبي. وأنا كنت أقوله ربنا بيكرم، ما تفكرش في الموضوع. مع الوقت بدأت المشاعر الغريبة تدخل قلبي. بدأت أشوف إبراهيم مش مجرد صاحب ابني، لكن كراجل محترم، كإنسان بيهتم بيا. بدأت أحس بإحساس جديد، إحساس إني لسه ست ولسه فيا مشاعر، إحساس إني لسه حية، مش مجرد ست عجوز قاصدة لوحدها. كنت بسأل نفسي هل ده حرام؟ أنا عندي 65 سنة وهو شاب في الثلاثينات، لكن ليه لأ؟ الستات بتتجوز في سني ده برضو. وكنت أخاف من التفكير ده، لكنه كان بيزيد مع كل ضحكة من إبراهيم، مع كل كلمة حلوة بيقولها، مع كل مرة يقعد جنبي على الفرشة يحكي لي عن يومه. لكن هل كان إبراهيم حاسس بنفس الإحساس ولا كانت مجرد صداقة؟ وكيف راح أتصرف مع المشاعر الجديدة دي؟ اكتشفوا في الحلقة الجاية. بعد مرور كام شهر على وجود عاشور وبنته عندي وتكرار وجود إبراهيم في البيت، بدأت أفكر بجدية في إمكانية الارتباط به. هو بيجي كل يوم تقريباً ويقعد معايا ساعات طويلة، بيحكي لي عن أحلامه، عن ضيقه من الوحدة، عن شعوره بالغربة. وكان كلامه بيلمسني أكتر
لأنه كان بيعبر عن حاجة أنا حاسة بيها برضه. في يوم من الأيام وأنا قاصدة في البيت الصبح، لقيت إبراهيم بيخبط الباب. عاشور كان نازل شغله والبنت الصغيرة راحت المدرسة. فتحت له وقال لي: أنا جيت أطمن عليكي يا ست فايزة، عايزة أتكلم معاكي في موضوع مهم. دخل وقعدنا نتكلم، فتح معايا موضوعي مشاعره وقال لي إنه مرتاح معايا قوي وبيهتم بيا أكتر من أي حد تاني. ودي كانت أول مرة يصرح فيها بالكلام ده. أنا خدت بالي وفهمت إنه حاسس بنفس شعوري، بس ما كنتش عايزة أخوض في الموضوع من غير ما نكون متفقين على كل حاجة. فقلت له: إبراهيم، أنا ست كبيرة وعندي أولاد كبار وعندي مسؤوليات. لو حنفكر في أي حاجة لازم تكون على قد المسؤولية، وعلشان ربنا ما يزعلش علينا اتفقنا إنه يجي كل يوم في الوقت ده الصبح لما محدش يكون في البيت ونتقابل. ما كانش فيه جواز طبعاً ولا عقد، بس أنا كنت حاسة إن في حاجة غلط. كنت خايفة من ربنا، لكن في نفس الوقت كنت متعلقة بيه وبمشاعري ليه. كنت بحبه وما كنتش عايزة أخسره. بعد كام شهر على العلاقة دي قررت إني أكلمه في موضوع الجواز. كنت عايزة العلاقة دي تكون حلال قدام ربنا، حتى لو كان جواز عرفي، وكنت فاكرة إنه هيرحب بالفكرة وهتكون بداية حياة جديدة ليا أنا وهو. بس هل كان إبراهيم عنده نفس الرغبة؟ وماذا كان رد فعله؟ تابعوا الحلقة الجاية عشان تعرفوا. في يوم من الأيام وبعد ما قضينا وقت حلو مع بعض وكنت حاسة إنه أحسن يوم في علاقتنا، قلت له: إبراهيم، لازم نكلمه في موضوع مهم. قال لي: خير يا ست فايزة؟ قلت له: إحنا دلوقتي مع بعض من 6 شهور. أنا بحبك ومش عايزة أخسرك، بس أنا خايفة من ربنا. العلاقة دي لازم تبقى حلال. عايزاك تتجوزني حتى لو جواز عرفي، عشان اللي بينا ما يبقاش حرام قدام ربنا. لقيت نظرة الصدمة في عينيه، اتغير وجهه تماماً. قال لي: انتي بتتهوري يا فايزة؟ أنا بتجوزك؟ انتي قد أمي. قلت له: لو أنا قد أمك كنت بتعمل معايا كده ليه من الأول؟ ليه دخلتي في علاقة معايا لو كنت شايفني كده؟ قال لي: أنا كنت باخد وقت حلو معاكي وخلاص. انتي اللي فتحتي لي الباب من الأول. أنا مش مستعدة أتجوزك ومش مستمر في العلاقة دي خلاص. كلماته دقت في وداني كالصاعقة. كل اللي بنيته معاه انهار في لحظة. حاولت أتكلم، أترجى، أهدده. قلت له: لو مش هتوافق هقول لعاشور ابني. كان ردي عليه بالتهديد. قلت له: لو مش هتوافق هعمل مشكلة كبيرة. ما كنتش عارفة أعمل إيه تاني. كل ده مفادش. قام يمشي وأنا حسيت إن الدنيا بتلف بيا. مسكت شاكوش كان جنب الباب وفضلت أصرخ فيه وهو ماشي. في لحظة انقض عليا وأخد الشاكوش مني وبدأ يضربني على دماغي مرة ورا مرة، وكل مرة كنت أقع وأقوم لحد ما عيي ووقعت على الأرض. ما كنتش حاسة بحاجة تاني، بس كنت بسمع صوت الباب وهو ماشي. هذا هو رد فعل إبراهيم. هل كان يتصور إن ردة فعله هتكون كده؟ ما اللي حصل بعدها؟ تابعوا الجزء الأخير عشان تعرفوا النهاية. ما عادتش أفتكر حاجة بعد الضرب. فجأة لقيت نفسي في مكان تاني مش في البيت. لقيت ناس كتير حواليا وأصوات عالية. لقيت عاشور ابني بيصرخ في وش إبراهيم وعينيه حمرة من البكاء. لقيت رجال المباحث بيسألوني عن اللي حصل. وقفوني قدام المراية. لقيت دم مغطي وشي وراسي. ما صدقت إن أنا لسه عايشة بعد اللي حصل. واحد من رجال المباحث قال لي: الست اللي كنت معاها اسمها فايزة، اتعثر عليها ميتة في البيت. التحريات الأولية بتقول إن في علاقة حميمية حصلت قبل الجريمة، وإن الطب الشرعي أثبت إن مفيش عنف في العلاقة دي. إحنا عايزين نعرف مين كان معاها قبل الحادثة. وقلت له: أنا كنت معاها. إبراهيم قتلها عشان ما عجبهاش إنها عايزاه يتجوزها. ابني عاشور كان بيصرخ ويقول: أنت يا إبراهيم؟ أنت قتلت أمي؟ أنت صاحبي؟ أنا كنت واثق فيك. إزاي تبقى خاين كده؟ إزاي تدخل بيتي وتعمل مع أمي كده؟ وكان رجال المباحث ماسكين فيه ومنعوه يقرب من إبراهيم. إبراهيم في التحقيقات اعترف بكل حاجة. قال إن فايزة هي اللي بدأت العلاقة، وإنه كان بياخد وقت حلو معاها، لكنه ما كانش يتخيل إنها هتطلب منه الجواز. قال إنه انغاض منها لما هددته بابنه، وإنه ما كانش قاصد يقتلها، لكن الغضب سيطر عليه. وقال: أنا مش فاهم إزاي وصلت لكده.
كل ده كان بسبب طمعي أنا وغريزتي اللي خلتني أخوض في الحرام. كنت فاكر إني باخد وقت حلو، بس طلعت خسرت كل حاجة. الحكم النهائي كان الإعدام، وفي يوم من الأيام نفذوا الحكم. وأنا دلوقتي قاعدة في السجن بفكر في كل اللي حصل. كل حاجة كانت ممكن تمشي بشكل تاني لو احنا فكرنا شوية في العواقب. لو فايزة ما كانتش فكرت في العلاقة الغلط، ولو إبراهيم كان عنده شوية عقل، ما كانوش وصلوا للمصير المشؤوم ده. هذه هي نهاية الحكاية. لو عجبتكم شاركونا رأيكم في التعليقات واشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. وفي الختام لا تنسوا الصلاة على النبي.